مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض وصفة تراثية شعبية مشهورة كتير ببلاد الشام، بتعبي الأسواق وخصوصا بشهر رمضان، واللي هي المعروق. المعروق أو مثل ما بيسموه خبز رمضان كان يتوزع على الفقراء لأنهم كانوا يعتمدوا عليه بفطورهم وسحورهم بشكل أساسي كبديل عن الخبز. وكتير من الناس بيعتبروه شي ما بين الخبز والكعك نسبة لطراوته من الداخل ولونه وشكله من الخارج، وكمان طعمته اللي بتشبه الكعك بنسبة كبيرة نسبة لاستخدام نفس المطيبات مثل المحلب واليانسون. وكمان بيسموه بخبز الملوك وخصوصا لما بينحشى باللوز والزبيب. إجا أصل تسميته من كلمة العرك لأنه كان يتحضر يدويا وبيحتاج لعرك وخلط كبير لتتكون منه عجينة متماسكة. المعروق بيتميز بفوائده الكبيرة لأنه بيزود الصايم بالسكريات السهلة الامتصاص من بعد يوم صوم طويل، كونه خفيف وسهل الهضم، وخصوصا المحشي بالتمر والسمسم لغناه بالفيتامينات والمعادن. ولهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف شو محتاج هالطبق الطيب من مكونات ومقادير. محتاجين حليب، طحين، سكر، زيت نباتي، خميرة فورية، محلب مطحون، ينسون مطحون، بياض بيض، وآخر شي التمر. لتحضير العجين محتاجين كوبين من الحليب الدافي، ونص كوب من الزيت النباتي، ونص كوب من السكر، وبياض بيضتين، ومعلقة كبيرة من الخميرة الفورية. وباستخدام مضرب الخفق بنخلطهم مع بعض كتير منيح قبل ما نضيف باقي المكونات. وهلأ صار وقت نضيف الطحين. محتاجين 7 كوب مقاس من الطحين بواسطة مصفاية، بنحاول ننخلهم كتير منيح بهالشكل لندخل فيهم هوا، ومنضيف لهم معلقتين صغار من المحلب الناعم، وظرف من الفانيلا البودرة، ومعلقتين صغار من اليانسون الناعم، ورشة من الملح. باستخدام مضرب العجين منبلش نحرك المواد مع بعضها لحتى يختلطوا كتير منيح على سرعة بطيئة بالبداية، بعدين منزيد السرعة لتتشكل معنا عجينة طرية ومتجانسة مثل ما رح نشوف. بمجرد ما تكونت معنا العجينة منضيف معلقة كبيرة من الزبدة ومنحرك كتير منيح لنحصل على هالملمس الناعم الطري. طبعا بنبقى بنعجن فيها ل7-8 دقايق. لاحظوا قوامها كيف ناعم وحريري. منكورها ومنغطيها ومنتركها ترتاح ويتضاعف حجمها. بهالوقت منحضر الحشوات. بالنسبة للتمر ضفتله قرفة وجوز الطيب وشوية زيت نباتي وعرقتهم لحصلت على هالنتيجة مثل ما شايفين. الحشوة التانية عبارة عن جوز هند وشرايح من اللوز وشوية زبيب وشوية حليب مركز. بنخلط كتير منيح، طبعا الكمية تقديرية حسب ما انتو بتحبوا لنحصل على هالقوام. وبهالوقت نتفقد عجينتنا، منلاحظ كيف ما شاء الله اختمرت وارتاحت وتضاعف حجمها. طبعا ما تتخيلوا طراوتها وريحتها. وهيك بتكون حاضرة معنا للتشكيل. منحطها على سطح العمل، منبرمها بهالشكل ومنمدها لحتى نقطعها حسب حجم القطعة اللي حابين تعملوها. منحاول نكورها بهالشكل ونحطها على صينية تمهيدا لترتاح مرة تانية. هلأ بعد ما ارتاحوا مرة تانية صاروا جاهزين لنشتغل فيهم. بنمدها على شكل مستطيل مثل ما شايفين، لا سميكة ولا رقيقة. بنحط التمر بهالشكل، نبرمها على شكل اسطواني، ورح اعمل معكم 7 اشكال مختلفة من المعروق. الشكل الثاني نفس المبدأ، بنعملها على شكل مستطيل وبنحط التمر
ورح حاول ما احكي كتير هون لحتى اترك لكم المجال تراقبوا طريقة العمل حسب ما هو موضح بالفيديو. طبعا هون لما بنلفها بنحاول نلفها وندخل اصابعنا بالفراغات حتى ما نخرب الشكل الحلزوني الحلو اللي حصلنا عليه. الشكل الثالث نفس المبدأ، لما نسكرها بنحط طرف على طرف وبنكبسهم لحتى نحكم إغلاقها. هذا الشكل المتعارف عليه للمعروك، الشكل التقليدي للمعروك هيك بيكون. الشكل الرابع أهم شي نعملها على شكل مستطيل وما بنسمكها ولا بنرفعها، تكون على يعني مستوى واحد العجين. هذا نفس الشكل الأولاني اللي عملناه بس باختلاف إننا نعمل حزوز بين الفراغات. شايفين شو حلو؟ الشكل اللي وراه محتاجين حبلين من العجين المحشي بالتمر بنفس المبدأ، بنبرمهم بهالشكل كتير منيح لنحصل على طول وسماكة واحدة. تابعوا طريقة التشكيل. ما حاولت سرع الفيديو هون لتشوفوا الطريقة شوي شوي. بتمنى انه تكون الصورة واضحة كيف عم تتشكل معنا شكل طفيرة. طبعا مثل ما شايفين النهايات بندخلهم من تحت لنحافظ على الشكل الطفيرة يكون مكتمل معنا بهالشكل. شايفين شو حلوة؟ سهلة وبسيطة مثل ما لاحظتوا، بس انتوا اتبعوا الخطوات مثل ما هو موضح بالفيديو وان شاء الله بتحصلوا على افضل نتيجة. وهلأ الشكل ما قبل الأخير كمان محتاجين حبلين من العجين بنشبكهم مع بعض من فوق، بنبرمهم وبنحصل على هالشكل مثل الإسوارة. لاحظوا شو حلو ناعم. طبعا المجال مفتوح قدامكم تتفننوا بالأشكال اللي بتحبوها. وهلأ بالنسبة لحشوة الزبيب واللوز بنفردها على شكل دائرة، بنحط الحشوة بالنص وبنلم العجينة على شكل بقجة، بنسكرها كتير منيح وبعدين بنلكها بالسمسم مثل ما شايفين، وبمساعدة الشوبك بنعطيها الشكل الدائري وبنساعد الحشوة تتوزع بكامل المعروكة بهالشكل. بنحطهم على صواني عليها ورقة زبدة وبنخليهم متباعدين لحتى نتركهم يرتاحوا مرة تانية، لأنه هلأ بدهم يتضاعف حجمهم ويختمروا أكتر، فلازم يكونوا بعاد عن بعض. بنغطيهم، بنحطهم بمكان دافي، وهيك بمجرد ما اختمروا معنا مثل ما شايفين بنشعل الفرن وبنجهزه على أعلى درجة حرارة، لأنه مثل ما بتعرفوا العجين بحب الحرارة العالية. وأكيد قبل ما ندخلهم الفرن بندهنهم بحليب أو بصفار بيض أو بكريمة سائلة مثل ما أنا عملت.
هاي الطريقة تعلمتها من الشيف دعد بقناة فتافيت، بوجه لها أكبر تحية. عن جد تعطي نتيجة ولا أروع، وما في أي زنخة مثل صفار البيض، بالعكس بتعطيها غنى ودسامة وطراوة فوق طراوتها. وهذا طبعا شي بيرجع لكم حسب ما انتو بتحبوا. هلأ مندخلهم الفرن طبعا المحمى مسبقا على الرف السفلي لحتى يكتسبوا لون ذهبي حلو. وهي شكلهم بالفرن مثل ما ملاحظين. لاحظوا كيف ما شاء الله نفخوا، مشان هيك لازم نخليهم بعاد عن بعض. بمجرد ما يتحمروا من تحت بنحطهم تحت الشواية لحتى ياخدوا هالتحميرة من فوق ويتحمص معنا السمسم. طبعا ما تتخيلوا ريحة البيت، ريحة المحلب وريحة اليانسون وريحة الفانيلا، عن جد ولا أروع. وهي طلعتهم من الفرن، لاحظوا لونهم شو حلو من تحت ومن فوق. بنصحكم تجربوها. وطبعا بمجرد ما يطلعوا من الفرن وهن سخنين بنعطيهم دهنة خفيفة من القطر مثل ما ملاحظين لحتى يزيدون طراوة وحلاوة، وبنفس الوقت بيعطيهم لمعة ولا أحلى. وما تخافوا ما بيروح السمسم من على الوش، شايفين؟ وهذا شي بيرجع لكم إذا ما بتحبوا ما في داعي، بس هي هيك أصولها. هيك لما بنشتريهم من السوق بيكون عليهم دهنة هالقطر. بنحطهم بصحن التقديم وبنكون حصلنا على أطيب معروك بيتي وبمكونات نظيفة، عارفانين شو مستخدمين نوع التمر وعارفانين شو حاطين مكونات. بتقدموا لعائلتكم شي نظيف ومرتب وانتم مطمنين. عن جد بنصحكم تجربوه وتستمتعوا فيه. بدي اسم لكم تبع الزبيب وجوز الهند، وتشوفوا قلبه من جوا كيف مستوي. شايفين؟ طبعا انتو فيكم تتفننوا بالحشوات حسب ما بتحبوا. فيكم تضيفوا أجبان، فيكم تعملوه سادة، هذا كله بيرجع لكم شو بتحبوا. رح اقسم لكم هاي اللي شكلها حلزوني لتشوفوا كيف توزيع التمر بقلبها. شايفين كيف منظرها مرتب وحلو. شوفوا الطراوة مثل القطنة، عن جد عجينة ولا أروع ولا أنجح. عجينة طرية كتير بتدوب بالتم، وبينفع المعروك كطبق تحلية بعد الفطور أو كوجبة سحور مع كاسة شاي أو كاسة حليب، أو حتى بالأيام العادية بكفي إنه نقدمه لأطفالنا أفضل بكتير من الشيبس والحلويات والسكريات اللي بنقدم لهم إياها، وخصوصا إنه بيحتوي التمر. ولهيك هو صحن صحي بامتياز. هاي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم وبتمنى انكم تجربوها لأنها فعلا تستحق التجربة. ما تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.